الإصابة بتاعته هتدخل بأي شكل من الفم، هتيجي على البلعوم، هتيجي بعد كده على الغدة المعدية، بعد كده على الأنصة أو الجاستريك ميلت أو الطاحونة المعدية. لأن الجهاز الهضمي بتاع الطيور مختلف عن الحيوانات. الطيور ما عندهاش معدة، عندها حاجة اسمها الغدة المعدية. بعد كده تدخل الغدة المعدية دي اللي هي بتاخد الأكل، تحط له الإنزيمات بتاعته، تدخل بعد كده على حاجة اسمها الأنصة اللي هي الطاحونة. ايوه الأنصة بالظبط دي، او هي اسمها الاسم العلمي بتاعها الطاحونة المعدية، لأن دي بتفضل تعمل حركة انقباضية. عشان كده دايما بنركب احنا حدق لازم نقدم حدق للطير بالظبط. هو بيخشن ايه؟ هو بيخشن الحركة الانقباضية دي بالظبط، بيطحن. بعد كده تيجي الأمعاء، وبعد كده حاجة اسمها المجمع أو الكلوقة، وده مكان في الطيور بالذات ما فيهاش دايمورفيزم. ما فيهاش دايمورفيزم يعني انا ما عنديش في فتحات مجمع الطيور ما اقدرش احدد منها الذكر من النتاج. هي فتحه واحده اسمها فتحه المجمع، صابب فيها الثلاث اجهزه: الهضمي والبولي والتناسلي. لما اجي اتكلم عن البكتيريا، فالبكتيريا دي تقدر ان هي بتمشي مع التيار بتاع الاكل. انواع متطوره منها شويه، مثلا ممكن يكون لها علقات ان هي لما بتيجي في الامعاء هنا تقدر تشبك وتتحوصل وتعمل بؤر لتكوينه. نيجي بعد الطفيل غير كده. الطفيل انقسام البكتيريا دي بيبقى انقسام تضاعفي، يعني دي فجأة تبقى كده، بعد كده يبقوا 2 1 2، الاثنين يبقوا 4، الاربعه يبقوا 8 يبقوا 16، ويدخل على التباديل والتوافيق، واعداد تتكسر بسرعه جدا جدا، اعلى من سيطره. دايما انقسام البكتيريا بيبقى اعلى من سيطره الجهاز المناعي بتاع الطائر عليها. اما بالنسبه للطفيل فهو برضه كائن احاد الخليه، ولكن تطور شويه انه بقى ليه اعضاء دي هو بتساعده فقط على الحركه، زي جزيء الكنكر زي طفيل الكنكر هو كائن احاد الخليه ولكن يستطيع الحركه بذاته، ده غير البكتيريا. الكنكر يقدر ان هو يتحرك بمزاجه، يقدر يختار المكان اللي هو عايز يعيش فيه او يتكاثر فيه او ياخد منه الغذاء بتاعه والهواء بتاعه. لان تقسيم الميكروبات في جزء بيشتغل منها قريب من الفتحتين. انا عندي فتحتين في الطائر، فتحه الفم وفتحه المجمع. عندي مجموعه تصيب اللي فوق عشان نوصلهم هواء، عندي مجموعه تصيب اللي تحت عشان نوصلها هواء، عندي مجموعه تصيب المنطقه الداخليه عشان دي مش عايزه الهواء خالص، زي البكتيريا اللاهوائيه. فدي اصعب من اصعب الكائنات واكثر مقاومه للمطهرات. نيجي بعدها انقسام دي ما بيكونش تضاعفي زي كده. الكائنات زي الكنكر مثلا ده ليه دوره حياه، الشكل ده يتحول لشكل ثاني، والشكل الثالث رابع خامس لغايه الجزء التزوجي منه بيتكاثر عن طريق بويضات، والبويضات دي اسمها الاوسيست، ودي بتكون هو نازله مغلفه جدا جدا جدا، فيها عدد كتير جدا جدا جدا، وتقدر تستخبى. قطرها صغير جدا لدرجه ان هي مثلا لو انا عندي مسام الخشب تقدر تدخل ما بين مسام الخشب، وتقدر تدخل يعني مثلا انا عندي الكوكسيديا دي تقدر تدخل في الخشب سنتي، اخترق الخشب بمسافه سنتي، تقدر تخترق الخرسانه 3 مللي. فالاصعب من الكائنات احاديه الخليه هي الاوسيست بتاعت الطفيليات. ده بتبقى صعبه جدا جدا بالتخلص منها، ولكن ليها نعم
الاثنين الاثنين نفس العمل. الاثنين. هو الكانكر والكانديدا ده مش فاكره الكانديد بيطلق على الديدان لانها يعني حاجه متطفله بتعيش او ما تقدرش تكون كذائها لنفسها. الطفيل هو كائن. اللي هي الديدان، لحظة. انما الفطر اللي هو الكانديدا لا الكنكر مش فطر. كانكر مش يعني ايه فطر؟ الفرق ما بين الفطر والطفيل ايه؟ يعني ايه الفرق ما بين الطفل. الفطر والطفيل؟ الفطر سلالة كائنات حية اسمها فطريات. الطفيليات اسم شائع شامل حاجات كتير جدا. انا ممكن اتكلم على الفاش ده طفيل حشل، الديدان دي طفيل، مجموعة ديدان. الطفيل هو ما بعد البكتيريا، هو اي حاجة ارقى من البكتيريا شوية اسمها الطفيليات. البكتيريا بتتطور تبقى طفيل. لا البكتيريا عايشه بكتيريا وميته بكتيريا، خلاص هي جنسها كده، هي نوعها كده. انما الطفيل هو ارقى منها شويه ما بعد. يعني بقى كائن حي بقى كلها كائنات حيه، كلها كائنات حيه، ان هو بياكل وبيشرب كلها بتاكل وبتشرب. دي عمليه اسمها الميتابوليزم او الايض الحيوي. معاك مش الفرق بين الاثنين اللي حضرتك قلت ان هو ده له دورة حياة ده بالظبط. ده البكتيريا هي حاجه بتنقسم 1 2 4 8 16، انما الطفيل بيدخل دوره حياه. جزء جنسي وجزء لا جنسي وجزء خضري وجزء لا خضري، وفي الاخر بينقسم عن طريق البويضات اللي هي اسمها الاوسيست. يعني تطور اكتر من البكتيريا شويه. بيتكاثر عن طريق البيضات. بالظبط تمام. حضرتك بتقولي الكنكر والكانديدا. بقول ان انا عندي بقى اصل الميكروب، يعني كلمه ميكروب دي بتطلق شائعة. على البكتيريا والفيروس وعلى الطفيل. تمام. فانا عندي الفطريات اللي هي زي هنقول ابسط مثال ليها اللي هو فطر الخبز، اللي هو عفن الخبز. تمام. ماشي. زيها انا عندي الكنكر بيبقى عباره عن ايه؟ ما هي برضو البطش بدل ما هي في الكانديدا بيضه، انا عندي في الكنكر اللي هو بيعمل لي بطش صفراء بيتكاثر وبيقفل المجرى التنفسي. ماليش علاقه بمكان الاصابه فين. انما بتكلم على كلمه طفيل وكائن حي ده مستقل بذاته، ولكن بيتطفل على كائن تاني عشان يحصل على غذائه، وما بيقدرش يحصل ده اي دي العلاقه التطفليه. حضرتك عليها او زي الديدان. كل دي طفيليات. انما انا ما عنديش كنكر كده، لو حطيته مش هلاقي ان انا في فطر اللي هو الكانديدا او الكنكر مش هلاقي دوده ماشيه قدامي، لا ده عباره عن فطر واحد الخليه. حضرتك ده عباره عن فطر، دي غلط. هو مش فطر. يعني ايه فطر؟ يعني ايه فطر؟ الفطر ده احنا عندنا الحياه على كوكب الارض تنقسم الى فيروسات، صح؟ وكائنات حيه. تمام؟ الكائنات الحيه دي تنقسم لحاجتين: مملكه نباتيه ومملكه حيوانيه. تمام؟ مظبوط؟ البكتيريا مملكه حيوانيه، الكنكر الطفيل حيوان، كل ده حيوان. الحاجه الوحيده اللي تابعه للمملكه النباتيه هي الفطريات. تيجي هنا وهنا يعني. تيجي في الحياة. هي تابعه للمملكه النباتيه، هي مش تابعه للحيوانات خالص. هي خلايا احاديه تستطيع العيش في مستعمرات وتابعه للمملكه النباتيه. هي الفطريات هي خلايا احاديه ولكن هي بتعيش في مستعمرات. تمام؟ ده كلام لا يقبل الجدل، يعني مش هنهز دماغ، هو كده. هي الكانديدا هي فطر، الكنكر طفيل. فاهمين؟ اصل دي حاجات نقدر ناخد وندي مع بعض فيها. بالظبط. ده تصنيف الكائنات الحيه. الكنكر ما هوش فطر بدليل. ايه اللي بيعالج الكنكر؟ ايه اللي بيعالج الكنكر؟ بنديله انتي فانجس. ما ينفعش. انتي فانجس يعني ايه؟ ايه هي؟ ضد الفطر. الايه؟ زي الفانجزون. فانجزول، من اول النستاتين والفانجزون اللي هي ضد الفطريات. الفلوكونازول او المايكوستاتين او الاتركونازول، الكلام ده كل دي مضادات فطريات مالهاش علاقه خالص بالكنكر. الكنكر بيتسمى، بديله سم، بديله المترونيدازول. الكائن مين اللي قال لي بالسم العصفور؟ صح. السم اللي بديه للبكتيريا هو هيسم
هيسبب سموم للهوست او للعائل اللي شايل البكتيريا. ولكن هل الافكت بتاع السم ده قد ايه على البكتيريا احاديه الخليه وقد ايه على الكائن متعدد الخلايا اللي هو الهوست؟ زي المضاد الحيوي بتاع البشر. بالظبط. ما انا بديله دواء. احنا مش عايزين نخش بقى للامراض شويه، نخلي الامراض يعني دردشه تانية. طب لو سمحت يحددهم ازاي؟ يحدد. انت عندك اعراض، من الاعراض هتبتدي تعرف هو ده ايه عندك. تمام؟ من الاعراض اللي عندك. انا اقول لك حاجه بسيطه جدا. لو انا عندي قفص الطائر، كل اقفاص الطيور عندها دراج. تمام؟ سيب القفص ده 3 ايام ما تنضفوش. اتفرج على عزك الله الدروبس بتاعت الطائر، فضلات الطائر 3 ايام مكانك دافي. فضلات الطائر دي لقيتها طلعت وبره زي اللي على العش ده فطر. ودي كده اصابه حاده كمان من الكندي. الكنكر ما بيحاولش يوصل لنهايه ما بيحاولش يوصل للنهايه. عمره ما هيجي معايا هنا، عمره ما هيسحب معايا تحت، ولو سحب هيجي لغايه الكبد وخلاص. مش هينزل في البراز. مش هينزل في البراز، هينزل بويضاته في البراز. تمام. انما هو هشوفها بعيد ككائن ويستطيع انه يكمل حياه ويتكاثر خارج الطائر مش هيقدر. اللي هي تقدر تعملها اللي هي الكندي، لانها نباتات مش بالظبط. ان هي ذاتيه التغذيه. ممكن طالما دخلنا في الكانديدا نقول اعراضها على الطائر بالمره في الاخر. في الاخر نقول، لان هي اعراضها متفاوته جدا. ولكن انت عينك كل يوم على الطيور وانت بتنظف لها. مش كل يوم، يعني انت بتنظف كل اسبوع. الطائر المصاب هو دايما بيسيب الزميل. مش هتشوفها على الطائر الكبير. الطائر الكبير مش هتشوف عليه غير في فضلاته انه عمل اللي هي الهايفي دي او الوبره بتاعتها. لا شكلها بس على الطائر الصغير بقى في اول 10 ايام او اول. الكندي بتبتدي بعد 11 يوم. او ايوه بعد 11 يوم. تمام. هو اول حاجه الجفاف. اول حاجه الجفاف. وحاجه مشهوره جدا في عرض الكندي ده رقبه الطائر اهو. الطائر الصغير رقبته اهي. بلاقي الحصله عامله اسمها البنانا شيب. بلاقي الحصله لفت حوالين الرقبه. تلاقي جزء منها هنا. ليه؟ لان انا عندي الكانديدا نسيج الحصله نسيج مرن جدا جدا. بيتنفخ ويتفضل، يتنفخ ويتفضل. الكانديدا بتهاجم النسيج ده وتفقده مرونته، فبيبقى صلب. فمهما الام تدي مش هتنفخ، هتلاقيها اتقفل. يعني يا دوب حاجات بسيطه بالظبط. مش احمرار في الطائر. لو انت هتكمل اكتر من كده هتبص على الطائر هتلاقي كبد الطائر اسود. لان الكانديدا بتموت بسبب دي، ولو ما مش بسبب دي بتسبب اول حاجه بسبب السموم. هي بتفرز السموم بتقتل الطائر، بتاثر على الكبد بتاعه وبتقتله. ما بيقدرش يستحملها. الكبير هيقدر يستحملها ويتعايش بيها. حركه الكبد خلاص بيصاب بقى. وظائف الكبد انهك من السموم، مش قادر يتخلص من كميه السموم الفطريه اللي احنا بنسمعها دايما، اللي بتفرزها كائن الكانديدا متجدد كل يوم. ده عايش وبيفرز سموم، عايش وبيفرز، بيتغذى ويفرز سموم. ده غير شويه سموم جم في اكله وغير. فاهمني ازاي؟ ده كل يوم عايش فيهم. زائد ان هو طائر لسه بيتكون، ده جنين بالظبط. يعني تمام. طب نكمل بقى. طب خلينا بس نمشي. لا كل ما تخلي التعقيم يا جماعه عشان الموضوع طويل. بس ده كل ما تخلي التعقيم اللي هو كان بيتكلم بالظبط. طفي النور بقى يا باشا. طفي النور. مش عايزين نروح للامراض. انا عايز نخلينا بصوا يا جماعه لسه ان شاء الله هيبقى في سلسله ثانيه، بس احنا لازم نبتدي نعمل ارضيه. فنحاول نعرف الارضيه، لان من معرفه الارضيه السليمه
هنقدر نبني المعلومات الجايه عليها. فهي دي الارضيه. الف ب تصنيف فطريات امراض ازاي نطهر. بعد كده هنبتدي ان شاء الله يبقى فيه ده البدايه. الشاشه مش واضحه. بعد اذنك محمد بيه كمل بس للاساتذه بقيه دوره تكاثر البروتوزوات الطفيليات بس عشان ايه كان كان الاختلاف على التصنيف يعني فكملوا من الحته دي ناس مهتميه بيها اللي هي بص يا باشا حضرتك قلت في الجزء الاولاني ان في اللي هو الكائنات اللي هي الاوليه دي ما بتتحرك مع طريق الزيت. بعد كده ده في الجزء الثاني اللي هي ليها زي اهداف بتتحرك بيها تختار ايه بالظبط. هو ده انا بحدد لك يعني ايه طفيل احادي الخليه، وحددت لك كوكسيديا او كانكر او الاسم التاني كريبتوسبوريديوم ده ليه هو مش بكتيريا. ليه هو مش زي السالمونيلا، ليه علاجه مش زي الكلام ده؟ لان دي كائنات تطورت شويه وبقى لها القدره على الحركه الذاتيه، تحرك نفسها، تستوطن المكان اللي هي عايزه تعيش فيه وتبتدي تهاجم فيه. فدي طبعا طالما تطورت يبقى مقاومتها هي بقت اذكى واكثر رقي في التصنيف، بقت مقاومتها اكتر كمان، فعشان كده هي من الاعلى مقاومته. اتفضل. لا برضه الناس الجزء بتاع التكاثر حضرتك قلت بتضيف البيض بتاعها بيبقى مغلف كويس جدا. طبعا. ايه بقى اللي جاي من كده؟ بعد ما بتبيضه البيض ده بيخرج مع فضلاتها، بيروح فين؟ انت بتقدر، خلينا نتكلم كلنا ان الناس مربيه على الارض او مربيه في اغراض خشبيه مثلا. صغر حجم وقطر البويضات دي بتقع في مسام الخرسانه، ممكن تقع لغايه سنتي، في الخشب لغايه سنتي، وفي الخرسانه لغايه 3 مللي. فده احنا بقول لك دي ليه؟ عشان بعد كده لما اجي اختار معقم او مطهر ايه عندي هيروح وراها. صح. يا جماعه كده انا اختار القضيه بتاعت المزرعه بتاعتي ماليش علاقه، هشتغل على الخشب، اشتغل على تراب، المهم عقم صح. يبقى كله مسخ. انت تقدر تغير، غيرك ما يقدرش يغير. انا مش افرض واحد مربي عنده 1000 قفص خشب، اشتغل صح واختار المعقم صح، هتتلافى معظم المسببات المرضيه دي كلها. صحيح. تمام؟ اتفضل. انا بس كنت طالب حضرتك تقول ايه الاختيار الافضل لسه للحاجات اللي احنا هنصنفها بقى كلها ونشوف ايه اللي عنده قدره على الاختراق وايه الامثل لنا يا استاذ. في كتير. اغير؟ ياسر بيه ياسر معايا يا احمد. مع احمد يلا غير. عندنا بدايه المحاضره اسمها ايه؟ التطهير والتعقيم. ده مصطلح وده مصطلح. التعقيم اشتق شويه من اسمه، هو التخلص من جميع الكائنات الحيه كجراثيم وحويصلات وطفيلات وبويضات وفيروسات وفطريات، سواء كانت هي مرضيه او حتى نفع، بس التخلص من جميع، يعني 100%. يعني انا بضيف ماده بتشيل كل اشكال الحياه في الغرض اللي انا بعقمه. طيب المعقم بقى او الماده المعقمه هي الماده والطريقه اللي تحقق الغرض اعلاه ولا يتم استخدامه في وجود الطيور. دي نقطه ان التعقيم ما اقدرش اعمله وفي طيور في القفص، طيور موجوده في المكان ما اقدرش استخدمه، وفي كائنات حيه او احنا بنتكلم على الطيور ما اقدرش استخدمه والطائر موجود. دي حاجه انا هعملها خارجيه، هستخدمها للاغراض بتاعتي، هستخدمها بصفه دوريه، زي مثلا السقايات والاكلات والعشوش والكلام ده، لازم اديها كورس تعقيم. ان انا بمسح كل حاجه، برسترها صفر. ايه اللي اقدر اعمله في استخدام الطيور؟ هو التطهير. التطهير ده يعني هم بره مقسمينه اكثر تخصصا. طب هو التطهير هو التخلص من عدد كبير او معظم، يعني حتى لو لغايه 99% فده تطهير مش تعقيم. انا بطهر بس من نفس الكائنات برضو اللي احنا بنتكلم عنها، فيروسات وبكتيريا وفطريات.
والمطهر هو الماده التي تقتل معظم الميكروبات وتعمل على الاسطح، ولا يفضل ملامسها للطيور الا بعد التاكد من محاذير استخدامها. لان انا ممكن يبقى عندي نفس الماده اللي بستخدمها في التعقيم هي اللي بستخدمها في التطهير، ولكن فرق التركيز. ان ده التركيز ده هيبقى امن على الطيور، بس لو زاد عن الحد ده انا كده بعمل تعقيم كامل لازم يسبب ضرر للطيور. في مركبات ما بتقضليش 100% على كل حاجه، بقدر اسيطر بيها على اي عدوى موجوده او حتى عدوى متوقعه، ولكن برضه ما اقدرش استخدمها والطيور موجوده. وممكن ما اقدرش استخدمها على غرض معين. انا ممكن احط مثلا عندي اختار مواد ضعيفه تطهيريا، بس لو رشيتها هتاكل لي الافاص، هتضيع لي. وده اللي بيحصل، ان بتبص تلاقي لون الافاص ضاع. الحديد معظمه بيصدي. ما دام اهم حاجه اختار غرض المطهر يكون مناسب للغرض اللي انا شغال بيه. نتكلم على خواص المطهرات. لما باجي انا اختار المطهر عشان ابقى مستريح او ابقى مطمن، لان انا بتعامل مع اهداف انا ما مش شايفها. لان انا ما عنديش دلوقتي مرض، انا بجهز ان ما يجيليش مرض. تمام. بمنع ظهور مرض. بالظبط. بسيطر على اسباب المرض. فلازم تكون الحاجه اللي انا بشتريها او بختارها دي انا متاكد ان هي هتشتغل على البكتيريا وعلى الفطريات، وممكن تشتغل كمان على الفيروسات. التاثير تكون سريعه التاثير، ما يقدرش الكائن بعد مره واثنين وثلاثه الاقي البكتيريا اخذت منها حصنت نفسها منها، زي ما بيحصل. احنا بنتكلم الوقايه والعلاج ماشيين جنب بعض. المطهرات والمعقمات ماشيين جنب المضادات الحيويه. سوء استخدام دي المطهرات هيعمل مناعه زي اللي بتحصل بالظبط من سوء استخدام المضادات الحيويه. ان برضو انا بخلق بكتيريا بنفسي مقاومه، بخلق بكتيريا خارقه. انا بديها جرعات، انا بساعدها ان هي تاخد مناعه من المضاد الحيوي، زي بالظبط لو اسأت استخدام المطهر برضو بساعدها ان هي تاخد حصانه من الماده اللي انا بطهر بيها. لا تسمح بابطال نشاطها بواسطه اي فضلات او مواد عضويه. انا طبيعي لما باجي اطهر او عايز اعمل تطهير طبيعي ان انا بربي كائن حي او طائر ليه فضلات. لما باجي استخدم عليه المطهر، الغرض تحت اهو، سواء سلكه، سواء سطح، سواء طبق، سواء عش. في اغراض تانية بنستخدمها للطيور. طبيعي الطائر حر حركته في القفص بتاعه، في عشه، في اغراضه، في سلكه. طبيعي ان البراز بيبقى بيلزق بعض منه على الاغراض بتاعتي دي. طب هل انا لو استخدمت اي مطهر، هل انا اضمن ان المطهر ده مهما كانت قوته ان هو يتخلل لي كل الطبقات العضويه والفضلات العضويه دي كلها ويقتل كل اللي جواها؟ ولا وانا بطهر ممكن استخدم الجزء الميكانيكي او الجزء اليدوي ان انا اخف عن المطهر ده واوفر فيه ان انا اشيل الاول يدوي الاجزاء دي. بعد ما اشيلها يدوي هيتفضل فيها بقايا لازقه ومش هقدر اجيبها بسكينه ولا بفرشه ولا الكلام ده. طب ايه المشكله ان انا اقدر استخدم عليها مثلا صابون؟ انا هعب صابون واغسلها، لان الصابون عنده قدره
تنظيفيه بس ما عندوش قدره تطهيريه. طب ما نستخدم حاجه مثلا تعمل له قدره تنظيفيه على الاغراض دي كلها، وبعد كده انا بهيئ البيئه او المتبقي من اي ميكروبات، ان انا مجرد ما اديها رذاذ او اديها شاور من المطهر بتاعي ان هو يجيبها لي لغايه سطح الغرض كامل. تمام؟ لان الفضلات العضويه دي جزء منها دهني، جزء منها بروتيني، جزء منها فايبرز الياف، كل دي مواد كيماويه. مش كل المطهرات اللي بتقدر تتعامل مع الدهون وبتقدر تتعامل مع البروتينات وتقدر تتعامل مع الالياف. في حاجات بتتفصل مجرد ما احطها على تقابل سطح دهني خلاص هي مش قادره تتخلله، مش قادره تتعامل معاه. كل ده اللي انا بتكلم على الفضلات اللي حاميه او مستخبي وسطها السبع ثمان مسببات مرضيه اللي احنا اتكلمنا فيهم. يعني التنظيف قبل بمعنى التطهير. أصح نقول ان طب. هو النظافه التنظيف دي الخطوه الاولى طبيعي. لعمليه طبيعي. والتعقيم. بنسميها احنا بقى الجزء الميكانيكي او الجزء اليدوي في الموضوع. تمام. ان انا مش هعتمد اعتماد 100% على طائر، وانا بفتح العش مثلا بلاقي الزوايا بتاعت العش متر عليها طبقات معديه سنتي وسنتي ونص او سنتي او نص سنتي فضلات. طب انا لو عايز اطهر الخشب عندي ايه هيقدر يخترق دي؟ ما انا عازلها. يبقى انا استخدم الجزء الاول ميكانيكي، اشيل كل الاغراض او اشيل كل الفضلات او الاجزاء اللي هتمنع التطهير او هتحجب التطهير، اشيلها الاول يدوي وبعد كده استخدمها. اخترت الجزء التنظيفي او انا اخترت مطهر عنده الخاصيه التطهيريه بجانب الخاصيه التنظيفيه، يبقى خير وبركه. ما قدرتش، طب انا هعمل بنفسي، الاجراءات دي مش متوفره عندي، طب انا هنفذها يدوي. هبتدي اشتغل يدوي، بعد كده هبتدي ادي انا قوه تنظيفيه بايدي، وبعد كده هبتدي اشتغل بالتطهيريه. تمام. تمام؟ تمام. النور يا باشا. هل نوع السطح اللي عليه الميكروبات بيأثر في قوته؟ يعني مثلا الخشب ممكن ينمي فيه الميكروبات اكتر من الحديد. تعداد البكتيريا بيفرق من الاسطح؟ لا، في حاجه بس هي اللي ممكن نتكلم فيها، هي الرطوبه. انه سطح بيقدر يخبي رطوبه، لان في الاخر الكائن وحيد الخليه دي هي خليه واحده عندها شويه حاجات جواها كده عايشه بيهم، وفي الاخر الجزء ده كله ميه. انا حطيتها على خشبه رطبه، انا كده بالظبط انا حفظتها في البيئة المناسبة. في بيئه صلح بلاش ما بتعملهاش اجهاد ان يحصل بخر من الميه اللي جواها تطلع براها. تمام؟ انا لو البيئه دي هي عامله مرطبه بالبلدي كده مرطبه، هتقدر تحافظ لي على بويضات او اي اشكال بكتيريا فتره طويله جدا. الوسط اللي بيعيش فيه المفروض ان هو عايز وسط رطب يكون مظلم ما يكونش فيه اكسجين. مظلم بيزود، مفيش اكسجين حاله واحده بس، البكتيريا الهوائيه زي الكوليستريديا. لو احنا دايما بنسمع عن الكوليستريديا، لما بنيجي نتكلم على الكوليستريديا واحنا قسمناهم، فهي بتعيش في اكتر جزء مظلم وما بيوصلوش اكسجين، اللي هو الجزء الوسط وسط الامعاء الدقيقه. قبل الغليظ ايه؟ قبل القراصه. لا بعديها. بعد المنصه. بعديها وقبل المجمع بفتره كبيره. يعني انا دايما احنا بنختلف في مرضين، الكوكسيديا والكوليستريديا. لما ابص الاقي الفضلات لونها من بني او احمر او بني محمر
او رمادي بني لونت، انا عارف ان في دم نازل لي في البراز، هعرف ازاي اذا كان كوليستيريديا؟ وهقول ازاي ان هو كوكسيديا؟ فرق بينهم ازاي؟ الكوكسيديا بتعيش في الجزء الاخير جنب المجمع، بتتعلق عامله زي الخيار، عامله زي الكشميرات كده، لها خطاطيف بتجرح بيها الامعاء. الجزء الاخير من الامعاء بتجرح ليه؟ لان حركه الامعاء الاخراج باتجاه فتحه المجمع، هي مش عايزه تمشي من الحته دي، فهي بتقوم معلقه نفسها. طبيعي مع الضغط هي تجرح فبتخبط لي الامعاء، هيطلع عندي دم، ولو اصابه نشطه هيطلع عندي كميه دم جامده جدا. لو انا شفت في الفضلات دم فريش احمر يبقى انا بتكلم على كوكسيديا، دم طازج، لان مسافته ما لحقش ما يتجلط وخرج. طب لو انا شفت الفضلات دي بقت بني كوليستيريديا كده، الكوليستيريديا غير كده. الكوليستيريديا ادي جدار الامعاء، الكوليستيريديا بتيجي على الطبقه دي ترفعها وتحافظ وتبني على نفسها سكيلز، قشور عامله زي قشور الجمبري مثلا كده او السمك، وتعشش في الحته دي وتعمل الاسهال الدموي. بس الدم على ما بيبتدي هنا وياخد الفتره دي بيتجلط، بيتاكس، فينزل يديني لون بني، ما يديليش لون احمر. تمام؟ طبيعي. مين اللي قال رمادي؟ ايه؟ ده سؤال؟ دي فيتامينات، اسهال هو. الف د 3 اهي، الف د 3 اهي بيسيب بالبلدي كده، بيسيب البطن، هو اللي بيديك الرمادي الفاتح ده. نرجع تاني معلش الحته اللي بتاعت الوسط والضغط. معنى كده ان انا في الصيف لما برش ميه على الفصل بتاعت الكلور والكلام من ده، انا بساعد ان انا بدي فرصه. بترش ميه لوحدها؟ ميه مثلا معاها اللي هو زيوت نعناع، زيوت مش عارف ايه. ما تحط حاجه ثانيه، حط الميه معاها خل تفاح، حط معاها جرام من اللي هنشرحه. يبقى انت متاكد ان الميه دي الدكتور لما استحمت لو في اي عوالق على جسمها اتعقمت، وفي نفس الوقت الميه دي نزلت على الغرض، فرملت اي بكتيريا كانت ممكن تكون عايشه في الجزء ده. والحاجات دي نفس النظام هنشرحها. معانا برضو موضوع الرطوبه، ان انا بعد كده لما اجي اغسل عيش او اغسل بياضه او اي حاجه خشبيه او حتى معدنيه، يفضل ان انا احطها في الشمس يوم او يومين علشان حراره الشمس تمنع اي نسبه رطوبه لو استخدمت مطهر صح مش هحتاج. شغال على طول. تمام. اصل في الاخر انك يكون عندك فكره ان انت هتقضي على كل اشكال الكائنات الحيه، مش هتحصل. ايوه صحيح. يعني عشان اتكلم في تطعيم 100% فانت بتتكلم في تقنيه تانية خالص. ايوه فانت بتتكلم في تركيزات تانية انا خالص. بضع الفيروس قدر الامكان واقوي. انا كل القصه ان انا بقتل اكبر عدد ممكن بحيث ان انا ما اوصلش للمستوى الممرض. الممرض صحيح. الممرض، انما هو انت تحت، انت ككائن حي انا مليان، انت تحت تاثير كتير عليه وداخليه بالظبط. الهواء اللي داخلك، ولكن هو فين الكميه الممرضه؟ فين التركيز الممرض اللي هيوصلك لا قدر الله يعني، او هيوصل للطائر؟ انا بقى بحاول اعمل كده، انا بعمل هي ما اسمهاش سانيتايزيشن، هو اسمه انفكشن كنترول، سيطره على العدوى. انا بسيطر على العدوى الى حد ما. فاهمني ازاي؟ بس يعني حضرتك هل من ضمن وسائل التعقيم ممكن اعقم بالحراره؟ الحراره المباشره هتعمل ايه بالحراره؟ بمعنى ايه؟ زي انا عندي هيتر مثلا، الهيتر ده مثلا زي الاستشوار، بس بيطلع هواء ساخن، انا لو حطيته على ايدي هيحرق ايدي. تمام. هل انا ممكن اعقم بيه، ولا في انواع من انواع البكتيريا والطفيلات اللي احنا بنتكلم فيها مش هيتاثر بالحراره؟
تعقيم ولا الحراره كلهم ممكن يتاثروا بالحراره ويموتوا؟ هيعمل شغل، هيعمل شغل. بس ايه الغرض اللي عندك اللي ممكن توصل لدرجه 120 درجه مئويه؟ ما انت عشان تشتغل بالهيتر هتستخدم على 120 درجه مئويه. تمام. انت بتتكلم على نظام زي محاكي للاوتوكلاف زي بتاع دكاتره السنان والكلام. وحده اعاده سنان مثلا. ده انت بتستخدم حراره مباشره مش هتقضي 100%. اقوى حاجه هو ايه؟ هو البخار السخن. ايوه. انك تستخدم بخار سخن. تمام. هتقدر توصل البخار ل 120 درجه مئويه تحت ضغط. هو اقصى حاجه 50 60. هل البكتيريا والطفيل والفطر هل محتاج 120 درجه؟ طبعا. ايوه هو بيقول لك اهو. ايوه طبعا. ولا في بعض منهم يتصنف ده اي درجه حراره؟ يعني كل سلاله كنا نقول كل إن سلاله الشمس ممكن درجه حرارتها تموت حاجات تقتل كتير. طبعا. هل ممكن نصنفهم؟ هل نقول ممكن ده يتقضى عليه بالحراره اللي هي العاديه ودي ما طب وتصنف ليه ما تشتغل على اعلى حاجه عشان تامن نفسك؟ انهي غرض هيتحمل كل مره منك التسخين بالحراره؟ خلاص هتقدر كل شويه تشغل عليه الهيتر؟ لا العشوش على الاقل يعني. العشوش كل ما تديها هيتر كل ما تدي الخشب حراره هيتقوس منك. انت ابلكاش صح؟ ابلكاش شرب ميه وجففته طبقاته هتفلق منك. تمام. ولو طبقاته فلقت منك هتعمل فواصل، والفواصل دي لو دخلها فاش بس انا لو قدرت اتعامل بالطريقه طب دي انا اقدر ارش. طب انا هعملها ليه؟ ممكن اعمل جوانب الحيطان. يعني لو هي طريقه جيده. الحيطان جوانب الحيطان دي لو انت مشغل طاير انت مشغل جماعي؟ لا. طب الحيطه هترد جات لها الانفكشن منين؟ وهترد للطائر منين؟ انا بتكلم على الاهداف الملامسه والمباشره للطائر. لا تمام يا باشا احنا شغالين تمام على الاهداف الملامسه للطائر. الغرض انه انا يعني انت مش هروح اطهر باب الشقه من بره. تمام. اولى تطهر ايدك. اولى من الحيطان اللي انت بتتكلم عليها ان انت تغسل ايدك كويس. ان ممكن ايدك انت من عش لعش تملى الدنيا. تمام. عايزين نور يا جماعه عشان نشوف احنا عملنا ايه. نمسك كده عشان خلاص. هي انهي واحده بقى؟ خلينا لا تسبغ الاغراض والطيور. ليه بنتكلم على لا تسبغ الطفرات تسبغ الاغراض والطيور؟ لان انا عندي جزء من المطهرات مشهور جدا وكلنا عارفينه، اليود. هل انا واليود مفعوله مدى واسع جدا ومفعوله كويس جدا ورعد على الفطريات. انا بتكلم على صبغه اليود. احنا هو اليود احنا الصبغات. تمام. اليود هالوجين هنجيله لوحده بعد كده تفصيليا. ولكن انا لو استخدمت اليود هل مثلا انا عندي طائر داخل شو اقدر اجيب مثلا صبغه يود وتك تك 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 انا حولته للون تاني؟ هل انا مثلا كل شويه مثلا عندي شويه الفاص بالكلام ده او الحاجات اللي ممكن حضرتك تتسبغ؟ ما اختار نوع ما بيسببش صبغه لا للمكان ولا للاغراض ولا للكائنات الحيه. اسهل. لا تؤذي ريش او جلد او عيون الطيور زي كلنا مثلا زي ما في اخ قال لي فيركون اس. فيركون اس علشان مثلا انا هجيله بعد كده بس عشان تستخدمه مثلا ده عامل مؤقت قوي جدا. اما باجي ارش على الطيور دايما كل يوم بتلاقي تاني يوم لازم تلاقي الطيور عينيها زي المتلسوعه خصوصا العيون الحمراء. لازم انا كده يا اما اديت جرعه بتاعه تعقيم على غرض تطهير. تمام؟ فين؟ مين؟ طبيعي امن جدا. وهو احنا قلنا الفرق بين المعقم احيانا يكون الفرق بين المعقم والمطهر هو التركيز فقط. هل اللي انا بطهر بيه الغرض بتاعي زي ما انا هحطه في الميه الشرب؟ طب انا بديله الطيور ليه؟ هل انا بعقم ميه هيشربها الطائر ولا هعقم الجهاز الهضمي بتاع الطائر؟
وممكن اعقم ميه الطائر. في حاله انتشار الامراض لازم لو انا مربي جماعي، احد اسباب انتشار المرض هو اوعيه المياه. اوعيه الميه دي صح بتلامس المرض، تحفظه، تنقله المرض تاني، زي مثلا لو لا قدر الله فيروس الجدري، زي السالمونيلا مثلا، زي كل ده السبب هي الميه. فاحيانا ان انا لازم احط بيركونورسي في الميه علشان اقتل اي عدوى تتنقل للطائر في الميه، او ان انا ممكن اعقم بيها بقى الجهاز الهضمي بتاع الطائر، اطهر بيها. نعم هنقوله دلوقتي. طويلة المفعول ولها تأثير ممتد يظهر مرة أخرى عند مجرد رش المية. دلوقتي الاتجاه في تصنيع المطهرات إن المطهر ده في تصنيعه بعد التطهير ما خلص والحاجة نشفت، استنى مكانه جزيئاته واستقبلت أي بكتيريا جديدة قضت عليها حتى وهو جاف ولا لأ. المطهرات الجديدة دلوقتي جزيئاتها بتستنى موجوده في المكان، بتلتصق في المكان، والفتره مثلا في منها بيوصل لغايه اسبوعين تفضل باقيه، وتحاول وتقتل اكبر عدد لغايه ما هي تركيزها ينتهي. لان في الاخر هي المعادله. انا عندي مثلا المطهر، عندي 10 جزيئات المطهر. ال10 جزيئات المطهر دول لو جالهم 9 بكتيريا هتقتل 9 ويتفضل واحده نشطه، هتستنى العاشر. فعشان كده التركيز بتاع المطهر نفسه، بس هنجيله بعد كده، تركيز المطهر نفسه لازم انا ادي التركيز والماده، اختار الماده صح وتركيزها صح، بحيث ان البقايا منها تقتل اول حاجات تنزل عليها كمان، بيمتد فتره كبيره. تأمني لقدام. زي اليود، زي تاثير اليود بيستنى فتره، طول ما لونه لسه موجود هو شغال. لما يبتدي لونه يقل تعرف ان تركيز اليود نفسه بدا يقل، وجزيء اليود نفسه ابتدى يتغير لحاجه ثانيه. فقد قدرته هيفقد قدرته على الغرض التطهير او التعقيم. النور يرجع زي ما اتكلمنا قلنا يفضل ان يكون لها تأثير منظف. تأثير منظف يعني دلوقتي الاسماء اللي احنا نطقناها كلها دي شركات صرف عليها، شركات مراقبه مفعولها، شركات ابتدت تتنافس ما بينها ان هي تحط لك ميزه في كل مطهر عن التاني. لما تلاقي انت المطهر اللي مكتوب لك عليه يقضي على 99% من الميكروبات وله قدره على التنظيف كمان، طب ما هو ده هيبقى اسهل لي ان انا اختار مطهر لوحده واجيب صابون لوحده وافضل اعك وادعك والكلام ده، ما هي شغال لوحده. زي الكلور. لا اسكت بقى، مش الكلور، زي المنظفات الصناعيه. تمام. المنظفات منظفه لها تنظيف ولها تطهير، والمشتق منها دلوقتي كله اللي احنا رايحين له هنلاقيه ان ده احسن حاجه في التطهير دلوقتي. برضو شويه كلام من النظري اللي لازم نسمعه، اللي هي العوامل اللي تؤثر على كفاءه المطهر. الحراره الجويه، حضرتك الاخ كان قال الحراره. التطهير دايما لما بيكون في معظم او بعض من المطهرات بتحب تشتغل في درجه حراره عاليه. ليه في درجه حراره عاليه؟ لان هي في الاخر جزيئات، والجزيء ده بيكتسب طاقه حراريه بتخليه في حاله نشطه، تخليه يعمل الغرض منه اكتر ما بالبروده. البروده بتديلوش الطاقه بتاعته. نشاط الماده الكيميائيه نفسها بيكون متوسط او ضعيف، فما بتدينيش الغرض اللي انا ديش كفاءه اللي انا مسميها كفاءه المطهر، ما بتدينيش الغرض بتاعه 100% زي ما انا عايز. فانا لما اجي نطبقها مثلا، لما اجي اشتغل مثلا ما الاقيش يوم ساقع قوي واطهر مثلا، انا استنى يوم مثلا فيه شمس كويس درجه الحراره عليت فيه شويه، اختار في وقت مثلا بتكون درجه في وسط النهار تكون درجه الحراره عليت عن الفتره اللي انا فيها وابتدي اطهر فيها. الوقت
والوقت ده كان مرتبط بتركيزات المطهرات القديمه اللي احنا واخدين عليها الفينيك والديتول والحاجات دي كلها، ان هقعد بعد قد ايه البكتيريا دي هتموت. ما في حاجات كتير قوي هتقتل البكتيريا، بس محتاجه قد ايه وقت عشان تقتل البكتيريا دي. ولا كم مره؟ وقت لوحدها متعرضه تعرض مباشر للمطهر، وبعد كده باخدها عدها ماتت ولا لسه في حي. انا عايز مطهر اختاره بمجرد ما ارشه خلص المشكله. اللي عاملينه قايلين لي ان ده بعد دقيقتين اقدر احط الطيور، غير ما اختار انا بقى حاجه بمزاجي او قاري عنها، او حاجه مثلا لسه قاريها دلوقتي بس هي منتج مثلا قديم جدا. لا ده محتاج تلت ساعه ومحتاج نص ساعه، وفي حاجات بتحتاج 18 ساعه. يعني كل دي ناتجه على حسب سعرها. اللي دقيقتين ده سعره ايه؟ والتركيز وتركيزه وال 18 ساعه ده سعره قد ايه؟ ما انا ممكن بيختلف من واحد للتاني، واحد هيقدر يشتري السعر انا اللي بتحكم فيه بالغرض للتطهير. يعني هل انا مثلا لو النهارده عايز انبت شويه حبوب، جبت شويه غل على شويه قمح على شويه مونج على شويه مش عارف ايه، وعايز اعمل حبوب مستنبته، انا عايزها لمده 24 ساعه تتنقع وما تعفنش، ما تفسدش. هل ده هشتري لها مطهر عشان هو اللي انا اخر ابحاث قالت ان ده بيقضي على الفرنش مولت؟ هل تستوي؟ مش هتستوي. لمجرد ان انا دي ممكن اجيب لها حاجه اللي هي مضاد للعفونه فقط، اهو ده انا بعمل لها تطهير، ولكن بعمل تظبيط بس ايقاف نشاط لغايه ما اقضي الفتره الزمنيه بتاعتها بس دي. مين؟ خل، ميه اكسجين، سنتي ديتول، اي مطهر عندي هقدر اشتغل بيه عفون. بس انا عندي ايه لو انا ما عنديش مطهرات وعايز انقع شويه حبوب، وعايز الحبوب دي تطلع سليمه واطمن ان هي ما تدينيش ما تدينيش نتيجه سلبيه. طبعا ماده النقع الميه بعد ما هتغسل برضو الجزء الميكانيكي، ان انا هغسل الحبوب دي كويس جدا، اتخلص من التراب والطينه اللي فيها كلها واصفيها، احط لها ميه نقع. مقدار ميه النقع دي هي عقله فوق ايدك، فاهم؟ يعني انا حطيت نص كيلو حبوب، طب انا عايز احط قد ايه ميه؟ هنقعه في جردل ميه ولا هنقعه في قد ايه؟ عقله فوق ايدك هي الميه تزيد عن الحبوب، عقله فوق الحبوب، واحط شويه مضاد العفونه اللي عندي. تمام. 24 ساعه 48 ساعه على حسب نوع الحبوب اللي انت بتتعامل معاها وفاهمها وعارف كتالوجها، هي هتنقعها قد ايه وهتاكلها امتى. يعني ده يدينا عن تغيير الميه كل 8 ساعات او 6 ساعات؟ طبعا. بس هو شربها كلها ومحتاج تاني، ولا انت هتغيرها نظافه؟ هتغيرها نظافه، المطهر لوحده كفايه. ده غير بقى لو انت مثلا حطيت ميه قليله ولسه الحبوب محتاجه ميه اكتر، شربتها كلها وعايزه ميه تاني. كان الباشمهندس ياسر واكد قال لنا فعلا ان الخل بيعتبر ماده حمضيه اللي بتحافظ على الميه ان هي ما تكونش بكتيريا او اي حاجه. اول تاني سلايد احنا كنا فيه كان فيه ديسنفكتنت انسبتيك. انسبتيك ده اللي هو المطهر الموضعي. ان انا عندي جرح، عندي شويه ميه، فاهم؟ اللي هو هعمل تطهير في بقعه معينه او لغرض صغير معين مش شامل. كفايه قوي شويه ميه اكسجين، كفايه قوي شويه خل تفاح. لو عندي في البيت مثلا ديتول احط نص سنتي ديتول، عندي يود احط يود. في حد بس المده بقى يعني يوم متهيألي المستنبتات الصغيره ديت تدبل لو قعدنا يوم كامل حطينا في ميه خل، يعني المستنبتات اللي زي الحلبه
هتدبل ازاي وهي اساسا ما نبتتش؟ اول 24 ساعه قول لهم الجرعه محمد بيه النسبه اللي تقبل عمليه الانفلاق اللي ما تاثرش بالاسيديتي على عمليه الانفلاق.